اشترى عطر. هذا عطر بس شنو؟ اللي تشوفني تدوخ. تقول له هو لو عندك؟ انا ما راح ابيع لك عطر. لا شو تسوي؟ راح انطيك بخه. روح جرب. بخني. افتح حلقك. اللقاح. والله ودي. مو سبح، وكل. هاي وحده. احلى عطر. ها خالي جربوا. ليش هذا العطر؟ وقلت لك ترجع عليه. ليش؟ 50,000. مو مشكلة. لا تحسب وياه. هاي 50 وزايد لك. انا ايش كمان؟ مش هذا العطر على هذا الزوج؟ مشي. اعطيني المولات. هاي حصتك. اريدك بعد تمشي البضاعة. دير بالك لا احد يشوفك. ما عليك. شد.